بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم من جديد. Nous nous sommes arrêtés au premier cas. Ça veut dire quand la limite de fx, lorsque x tend vers plus l'infini, égale à L, un réel. Lorsque égale à un réel, on conclut alors que la courbe a une asymptote horizontale. Dans ce cas, le premier cas, on obtient une asymptote horizontale. إذا في هذه الحالة كنا شفنا هي فين توقفنا، كنا شفنا بأن إلا كانت لا ليميت ديال اف اكس لوغسكو اكس طون فيغ بلوس لانفيني إيكال واحد الغيال، راه تنستنتجو واحد الاسامبتوت اللي هو مقارب أفقي، asymptote horizontale. On a vu des exemples dans le deuxième cas. Le deuxième cas, Shabab, il y a... Donc, deuxième cas, second cas, on a quoi? On a cette limite est infinie. Ça veut dire la limite de fx lorsque x tend vers plus l'infini. Égale à plus ou moins l'infini. N'importe. هي ما تكونش فيني، لحقاش فيني دوزناها واستنتجنا لاسامبتوت اوريزونتال. دونك في هذا لو كا الا خرجت لينا لا ليميت، انتم ردتوا معايا الشباب، راه الا كان ال هاد السكوند كا راه ما عندنا ما نديرو بها صافي. الا خرجت لينا اسامبتوت اوريزونتال ما باقيش كنكملو، وفوازيناج دو بليس لانفيني ما باقيش كنكملو. نمشيو نقلبوا عاوتاني وفوازيناج دو موان لانفيني، لا عندنا موان لانفيني، لا ما عندناش راه تنينا صافي. اذا إلا ما لقيناش ال ولقينا بلوس أو موان لانفيني، هاد لا ليميت إيكال بلوس أو موان لانفيني، ما كنقدروش نستنتجو مباشرة. On peut pas conclure directement. Donc, il faut calculer une autre limite. Une autre limite. On calcule هاد la limite. fx sur x. خاصنا نحسبوها. إذا ما نقدروش نقولوا والو، ما نقدروش نقولوا على لي زاسامبتوت، لاسامبتوت هوريزونتال مشى فحالو لأن هادي ني با فيني. دونك باقي طامعين نشوفوا واش كاين شي اوبليك، شي اسامبتوت، اسكو لا كورب ادمي اون اسامبتوت اوبليك ولا اون برونش بارابوليك. إذا هادو هما لي زيتاب كيل فو اللي خاصنا نتبعو باش نجبدو لي برونش انفيني، les branches infinies. Donc on calcule la limite de fx sur x. On distingue ici trois types de réponses possibles. عندنا ثلاثة الحالات ديال هادي. La limite تقدر تخرج لينا عندنا trois cas distincts. Trois cas distincts. اشنو هما هاد لي cas؟ Soit la limite de fx égale à 0 et sur x égale à 0, soit la limite de fx sur x infini, plus ou moins l'infini, pas de problème. Et elle تقدر تخرج لنا 0 ولا تقدر تخرج لنا infini ولا تقدر تخرج لنا واحد الغيال نون نول هو ا. مزيان. ومن هنا غادي نبداو نستنتجو اش عندنا. On va conclure. مزيان. Si on a la limite de عندنا لاحظوا هنايا كاين 0 وكاين هنا a différent de 0 وكاين هنا انفيني، هادو هما اللي يقدروا يخرجوا لينا حنا بالنسبه لينا. مزيان. سوا لا ليميت دو اف اكس ايكالا، هنا كيكون عندي الكونكلوزيون هو كاين واحد البرونش بارابوليك. avant de voir les détails ديال les notes هاد les cas. On étudiait إلا خرجت لينا ما نقدروش نستنتجو حتى شي حاجة حتى نشوفو اش كاين فهاد لا ديفيرونس. هاد لا ديفيرونس دونك إلا خرجت لينا زيرو راه غادي نستنتجو اش بغا يوقع، ولا خرجت لنا لانفيني راه غادي on va conclure qu'est-ce qu'il va passer في la courbe. وإلا كان a différent de 0 on peut pas conclure حتى هي، حتى تنكالكوليو هاد لا ديفيرونس اف اكس موان تنستعملو هاد البوان هذا ا اكس، ا راه ديفيرون دو 0 اف اكس موان ا اكس. اي اون ديستانغ دو كا.
يقدر يخرج لنا لا ليميت دو اف اكس موان هاد لا ديفيرونس طون فيغ توجور. حنا خدامين نلاحظوا شباب توجور هنايا بلوس لانفيني، لان قلنا لكم غادي نشوفوا حنا بلوس لانفيني وراه دو ميم اون بو ترافايورا au voisinage de moins l'infini. La limite de fx moi تقدر تخرج ليا b يعني ريال ولا تقدر تخرج انفيني. دو كا تقدر تخرج ريال ولا انفيني. راه هاد الحالات هما اللي بقاو ليا الشباب صافي. اذا الا حسبنا fx sur x le quotient ديال fx sur x ولقينا tend vers 0 lorsque x tend vers plus l'infini, qu'est-ce qu'on va conclure? On dit que la courbe de f admet au voisinage de plus l'infini واحد branche parabolique. On va voir qu'est-ce que ça veut dire branche parabolique par des exemples bien sûr. Branche parabolique de direction l'axe des abscisses. هنا إلا كانت fx على x égale à 0 la limite ديالها راه كيكون عندي فرع شلجمي برونش بارابوليك في اتجاه محور الأفاصيل. au voisinage de plus l'infini. هاد بلس لانفيني هادي au voisinage de plus l'infini. ولا كنت خدام في موان لانفيني كنقول au voisinage de موان لانفيني. إذا كاين واحد البرونش واحد برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس، يعني واحد فرع شلجمي في اتجاه محور الافاصيل. اون فا فوار ليكزومبل ديال هاد البرونش بارابوليك. نخليو لي زيكزومبل ديال هادي وهادي حتى نكملو هادي. الا كانت اف اكس سور اكس ايغال بلس او موان لانفيني on dit que la courbe de f admet une branche parabolique de direction l'axe désordonné. هاد المرة محور الأراتب l'axe désordonné au voisinage toujours au voisinage de plus l'infini. au voisinage de plus l'infini. دونك هنايا غادي نشوفو هاد ليكزومبل ديال هادي وديال هادي. هنا برونش بارابوليك دو ديريكسيون في اتجاه محور الافاصيل دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس، وهنا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زوردوني. الا كان هذا راه ما يكونش هذا، لان هذا جا نشوف اف اكس سور اكس اف اكس هنا خرجت لك زيرو، ما يمكنش تخرج زيرو بلس لانفيني. اذا لا عندك برونش بارابوليك في لو ديريكسيون لاكس دي زابسيس راه ما يمكنش يكونوا بجوج، يعني واحد فيهم ولا حتى واحد فيهم الا خرجت ليا واحد العدد اللي هو ديفيرون دو زيرو، واحد الريال ديفيرون دو زيرو الا خرجت لي راه ما عندك لا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دابسيس ولا لاكس ديزوردوني. غادي تكون عندك شي حاجه اخرى غادي نشوفوها هنايا ان شاء الله، لان حتى هنايا ما تقدر تستنتج مباشره، ولكن ضروري خاصك دوز الكالكول ديال اف اكس موان ا اكس. هاد لا ديفيرونس هو اللي بيعطيك هنايا كل حاله اش بغي نستنتج فيها باش نكمل البروغرام. واخا ندوزو هاد ليكزومبل ونفهمو حاجه بحاجه étape par étape. واخا هاد ليكزومبل اش بيقول لنا؟ بيعطينا واحد الفونكسيون. هادي نشوف واحد الفونكسيون شنو هي اكزومبل 1 اللي بيعطينا واحد الفونكسيون اللي هي غاسين اكس معروفه عندنا ديفيني سور لانترفال 0 بلس لانفيني. اذا هادي ديفيني سور ار بلس. هاد الفونكسيون معروفه بانها ديفيني سور ار بلس. واخا غادي نشوفوا اش واقع في هاد الفونكسيون. هاد الفونكسيون racine de x, cette fonction, la limite ديالها بعدا lorsque x tend vers plus l'infini. شنو هي؟ lorsque x tend vers plus l'infini. هادي tend vers plus l'infini. هاكاك مزيان. tend vers plus l'infini, ça veut dire on n'a pas une asymptote horizontale. لأن la limite tend vers plus l'infini. لاحظوا لا كورب بعدا كيبغي يكون ديال هاد البرونش. لاحظوا البرونش بعدا قبل ما ندوزو للديتاي ديال الليميت، شوفوا معايا هاد البرونش بارابوليك كيكون بحال هكا، يعني ماشي اسامبتوت تيكون غادي تيقرب، اما هذا كيكون لاحظوا معايا لاحظوا هكذا. هذا هو لا كورب ديال غاسين اكس، راه مشهور اصلا. اون ديجا فيو لا كورب ديال لا فونكسيون غاسين كاري. دونك
remarquez bien qu'est-ce qui se passe. تيكون لا كور بحال هكا غادي مع l'axe des abscisses. L'axe des abscisses. مزيان. منين جا هذا؟ جا من on a la limite de racine x هي plus l'infini. ما دامت plus l'infini ما عندناش asymptote horizontal. L'horizontal ما كاينش. Au voisinage de plus l'infini. خاصنا مادام لقينا هكا خاصنا نمشيو on va calculer la limite de racine x sur x. La limite de racine x sur x, on simplifie par racine x. لأن هذه racine x au carré هي x. Racine x au carré هي x. إذا تنسمبليفي بواحد racine x كتبقى لي 1 sur racine x égale à 0. Donc fx sur x tend vers 0 lorsque x tend vers plus l'infini. Donc كاين واحد البرونش parabolique d'où que la courbe de f admet une branche parabolique de direction l'axe des abscisses au voisinage de plus l'infini. هنا الشباب راه ما عندناش هنا كاع في حالة الى هذاك ما عندناش موال لانفيني في هذا الانترفال اوفير عندنا فيه بلس لانفيني دونك موال لانفيني ما كنهضروش عليها بالنسبه لهاد الفونكسيون. كاين دي فونكسيون اللي كتكون فيهم هنا موال لانفيني راه كنناقشوا موال لانفيني بحال كيف درنا مع بلس لانفيني ولكن هنايا هناتنا هاد الفونكسيون عندها هي بلس لانفيني عندها هنايا كنناقشوا معاها هاد البرونش اللي كاين هنايا. إذا هنا حصلنا على برونش بارابوليك هكا كيكون البرونش بارابوليك. إذا هكا إلا سمعتو برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دابسيس فشي حاجة بحال هكا. فهمنا؟ ماشي بالضرورة نفس النقط ولكن ماشي نفس النقط ولكن شي حاجة بحال هكا. المهم غادي دابا تشوف البرون نشوفو on va voir البرونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني كيفاش بغا يكون باش تعرفوا الفرق باش تميزوا بين البرونش بارابوليك de direction l'axe des abscisses ou d'axe désordonné. لاحظوا معايا lorsque x tend vers plus l'infini هي غادي كتكبر fx tend vers ولكن لونتمون. لاحظوا الفرق دابا تشوفوا هنايا بان x كتمشي بواحد السرعه plus rapidement que fx كاع كيمشيو لبلس لانفيني x fx ولكن x تتمشي بسرعه fx لونتمون tend vers plus l'infini. هنا فين كيكون البرونش parabolique de direction l'axe des abscisses ou l'axe هو فين كيكون البرونش parabolique de direction l'axe des ordonnées. هادشي اللي بغينا نشوفو اييه l'exemple 2 ديال البرونش parabolique de direction l'axe des ordonnées. هنا ركزوا معنا. Donc on va voir l'exemple numéro 2. L'exemple 2 de la branche parabolique de direction l'axe désordonné. On a, exemple 2, la fonction x au carré. Voilà, des fonctions, on a déjà vu parabole. غادي نشوفوا la courbe ديالها باش تكون عندنا فكرة. Une idée sur les branches paraboliques de direction l'axe désordonné. لاحظوا هنايا la courbe au voisinage de plus l'infini plus l'infini هي. ميم شوز بالموال لانفيني حنا نركزو على بلس لانفيني. بلس لانفيني لاحظوا معايا هنايا لا كورب كي تيكون الا كان برونش هذا دابا برونش بارابوليك هذا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. لاخر شتو كي كندير ديال لاكس دي زابسيس. تري بيان تري بيان. دونك منين جانا هذا راه شفنا منين جانا اون لا ليميت هي la limite de x au carré معروفة هي plus l'infini ou 2x au carré sur x égale la limite de x égale à plus l'infini. Donc on a la branche parabolique très bien au voisinage de direction l'axe désordonné au voisinage de plus l'infini. مزيان x au carré fx tend vers plus l'infini. Donc ما عندناش اش asymptote اش horizontal. هنا ما عندناش لحقاش هذه بلس لانفيني. دونك عاد كندوزو لهادي كندوزو لهادي كنلقاو اكس او كاري سور اكس. اكس او كاري سور اكس. اف اكس سور اكس. Simplifié, en simplifiant par x, on obtient x. Ça veut dire la limite égale plus l'infini. Donc, la limite de fx sur x
égale à plus l'infini. إذا هنا كيكون عندك برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني كيكون الشكل عندك فكرة عليه تيكون بحال هكا. لاحظوا معايا هنايا la courbe lorsque x tend vers plus l'infini, fx tend vers taille plus l'infini. ولكن plus rapidement que x tend vers plus l'infini lentement que fx et tend vers plus l'infini plus rapidement que fx. هنا كيكون عندك إلا كانت fx tend vers plus l'infini كيكون عندك هنا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. إذا هذا فرع شل جميع في اتجاه محور الأراتيب، والاخر الاولاني اللي شفنا فرع شل جميع في اتجاه محور. اذا لا عندنا لا ليميت ديال اف اكس على اكس، لا ليميت ديال اف اكس على اكس خرجت لنا زيرو، راه كيكون فرع شل جميع في اتجاه محور الافاصيل برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي ابسيس. وإلا عندك اف لي اكس سور اكس خرجت لك بلوس لانفيني، راه كيكون عندنا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني فرع شل جميع في اتجاه محور الاراتيب. مزيان، ماشي هادشي اللي عندنا، باقي حاجه اخرى ان شاء الله، هو فاش يكون عندك اف اكس على اكس طون فيغ اش كوا طون فيغ بلوس طون فيغ ا ديفيرون دو زيرو، ما زيرو ما لانفيني، ما زيرو ما لانفيني. فهاديك الحاله ما خصنا واحد الحاجه اخرى نيتيديو، اون فا ايتيديي واحد اون كالكولي واحد لا ليميت بور conclure. Donc on ne peut pas conclure. Il est عندنا عدد ما هو زيرو ما هو l'infini, on ne peut pas directement conclure. خاصنا ضروري. Donc on étudie une dernière limite. غادي نحسبوا هذه النهاية الأخيرة صافي. fx moins ax. إذا هذا تنحطوه ax et on distingue deux cas. On a la limite, si la limite de fx moins ax égale à réel B، واحد الريال B أيه ريال كيلكونك يكون زيرو، هنا ماشي مشكل يكون زيرو، لا المهم ما ديرينش هنا إطوال. إلا كان ريال مزيان. غادي نشوف واش بيخرج لينا. هنا غيخرج لينا عندنا أ و بي، حصلنا على أ من هنا و بي من هنا. هنا كاين اش كاين لا كورب أدمي اون اسامبتوت أوبليك مائل، المعادله ديالته ليكواسيون ديكواسيون y ايكال ا اكس بلس بي. ا هي هادي لقيناها او بلس بي، هادي هي ليكواسيون دون دروات بوغ اسامبتوت اوبليك. هذا كيكون مايل، هذا كيكون مايل لان ا هنا تتكون ديفيرون دو زيرو، ما يمكنش يكون y ايكال بي لان ا ديفيرون دو زيرو، اذا تيكون مائل ما يكونش اوريزونتال. مزيان au voisinage de plus l'infini، du plus l'infini. وإلا خرجت لينا ما خرج ليناش هاد بي سي دوماج، ما عندناش اسامبتوت اوبليك. دونك لي اسامبتوت ما يكون عندناش لا اوريزونتال ولا اوبليك. هنا بغات تبقى لنا واحد البرونش انفيني، غادي نشوفوها برونش، واحد برونش بارابوليك برونش بارابوليك دو ديريكسيون. هذيك نخدموا بها دو ديريكسيون لا دروات ديكواسيون y ايكال ا اكس، ما كايناش عندنا بي ا اكس او فواجيناز دو بلس لانفيني. دونك هاد لا دروات الله اكبر. كاينه لو دوزيام كا لا كورب دو اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لا دروات ايكغيك، تاع لا ديريكسيون ديالو اوبليك مائل y ايكال ا اكس. دونك عنده لا ديريكسيون ديالو ماشي لاكس دي زابسيس وماشي لاكس دي زوردوني، مي عندنا واحد لا دروات ديكواسيون y ايكال ا اكس. اذا ما هو لاكس دي زابسيس ما هو لاكس دي زوردوني، هو مايل هاكاك. هادشي غادي نشوفوه في لي زيكزامبل ويبان لينا مزيان. دونك غنشوفو هاد ليكزامبل ديال اوبليك بعدا. Exemple. Soit la fonction f définie sur l'intervalle 1 plus l'infini par fx égale x au carré racine carrée de x au carré moins 1. هكاك عندنا x au carré moins 1 في l'intérieur ديال racine carré. إلا بغينا الدومين دو ديفينيسيون بيان سور ماشي هو هذا فقط، عندك الدومين دو ديفينيسيون عندك موان لانفيني تال موان 1 union 1 بلس لانفيني، ولكن هما عطاونا هنايا 1 بلس لانفيني حيت فيه بلس لانفيني هنايا باش
لحقاش حنا اصلا مركزين على بلس لانفيني. مزيان. اش عندنا كي داير اون فا فوار لا كورب كي تيكون لا كورب راه بجوج جبرا كيعطينا لا كورب قبل كاع ما نعرفوا واش كاين. لاحظوا معايا لاسامبتوت اوبليك كي تيكون لا كورب كيقرب ليه او فوازيناج دو بلس لانفيني. au voisinage de plus l'infini كيف تلاحظوا معايا بأن remarquez bien qu'est-ce qui se passe. Ah bien هنا lorsque x tend vers plus l'infini la courbe غادي كيقرب لهاد هذا هو لا دروات y égale à x y égale à x. هنا راه كتخرج لنا y égale à x غادي نشوفوها هنايا. إذا هنا اش عندنا remarquons d'abord que la limite de fx la limite de fx égale à plus l'infini. هذه معروفة لحقاش l'intérieur tend vers plus l'infini, l'intérieur de racine tend vers plus l'infini, donc le racine tend vers plus l'infini. Calculons la limite de fx sur x. هنا بطبيعة الحال نتوما الشباب ديما عاودوا وقفوا الفيديو عاد خدموا التمرين وحاولوا مع ليكزامبل عاد ما نحتاجوش نوصيوكم. La limite de fx sur x مادام خرجت لنا هنايا plus l'infini ما عندناش on n'a pas une asymptote horizontale. Donc on va essayer avec les autres cas. fx sur x fx sur x bien sûr كنديرو هاد الفونكسيون كتخرج لنا فورم انديتيرميني انفيني سور لانفيني. خاصنا نسامبليفيو. هنا كنخرجوا هاد اكس وكاري. انا عطيتكم انا الريزومي هنا دغيا نقزنا لي زيتاب ماشي مشكل. هنا كنعملوا باكس وكاري. الا عملنا باكس وكاري داخل الانتيريور اون فاكتوريز باغ اكس وكاري تعطينا اكس وكاري 1 موان 1 سور اكس وكاري. وهذيك اكس وكاري كنخرجوها حيت نخرجوها هي في الحقيقه راه الفالور ابسولي دو اكس لان اكس كاري الا خرجت من الغاسين كتكون غاسين تكون فالور ابسولي دو اكس. ولكن حنايا اون ترافاي فوازيناج دو بلس لانفيني سا فو دير اكس بوزيتيف. اكس بوزيتيف راه الفالور ابسولي دو اكس هي اكس. ولكن اتونسيون الا كانت اكس طون فيغ موان لانفيني راه هادي بتكون موان اكس لحقاش الفالور ابسولو دو اكس هي موان اكس. الا كانت سي اكس طون فيغ موان لانفيني. فيت اتونسيون. هنا كنكملو اون سامبليفيي باغ اكس. كنشوفو هاد الانتيريور طون فيغ 1 دونك هادشي طون فيغ راسين دو 1 اللي هو 1. مزيان. هنا خرجت ليا 1. هاد 1 هو ا ديفيرون دو زيرو. إذا ماشي زيرو. باش نقول برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس راه خاص تكون عندي هنا زيرو. ولكن هنا ما عنديش زيرو. يا بالسلامة. هنا ما عنديش زيرو باش نقول برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. وما عنديش لانفيني باش نقول برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني. عندي واحد الريال ديفيرون دو زيرو. مزيان. غادي ناخدو هاد الريال ونضربوه في اكس هي اكس وكنديرو لا ديفيرونس. دونك هنا ما نقدروش نستنتجو ما نقدروش. لا خرج لي هنا ما خرج لك ريال ديفيرون دو زيرو ما تقدرش تستنتج. خاصك دير موان زائد ا اكس موان ا اكس ا اكس ا هي 1. اذا موان اكس كنديرو هاد لا ديفيرونس كيعطينا فورم انديتيرميني. Forme indéterminée, donc quand on dit forme indéterminée, on multiplie par la partie conjuguée. La partie conjuguée, est 2x racine x au carré moins 1 moins x, il y a quand on a plus quand on multiplie le dénominateur d'arror, كاين دي زيليف اللي كيديروا ملتيبليكاسيون باغ البارتي كونجوغيزي وكينساو ما يديفيزيو باغ لو كونجوغي. ضروري ديفيزي باغ لو كونجوغي باش تبقى لا ليميت هي بيان سور. هنايا اون كونتينيو on obtient on applique هذيك ليدونتيتي روماركابل troisième identité روماركابل هذيك المتطابقه الثالثه اللي كتعطيك هذا او كاري لان هذه ا موان بي ولا ا موان بي
مضروبه في a plus b هي a au carré moins b au carré. a au carré كتحيد لي الغاسين و moins b au carré هي moins x au carré. كنطبقوها كنسامبليفيو سامبليفيي باغ x au carré كتبقى لنا moins 1 moins 1 سيغ هذاك الكونجيغي هو باقي هنايا راه كيعطينا الزيرو لحقاش هذا الكونجيغي هذا طون فيغ بلس لانفيني دونك الغاسين ديالو طون فيغ بلس لانفيني x طون فيغ بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني بلس لانفيني 1 moins 1 sur quelque chose qui tend vers plus l'infini égale à 0. Donc d'où la droite d'équation y égale à x, ça veut dire ax, لأن a هو 1. ax est une asymptote est une asymptote oblique. Est une asymptote oblique, bien sûr. Ou la courbe ديالنا هو هذا كما نلاحظوا. La courbe lorsque x tend vers plus l'infini, fx tend vers plus l'infini. Lorsque x tend vers plus l'infini, fx tend vers plus l'infini. هاد البارتي مازال غادي نجيو ليه هاد كاين هنا واحد الفرق بين هاد نلاحظوه غادي نجيو ليه مازال هاد ليكزامبل غادي نجيو ليه ان شاء الله. إذا كاين عندنا هنايا asymptote oblique à la courbe de f au voisinage. هاد لاسامبتوت اوبليك خرجت لينا y égale x. تقدر تخرج شي حاجه اخرى هنايا. هنا خرجنا بي 0 بلس 0 هي تتبقى x كتبقى x. مزيان تري بيان.